وصف لي لحظة الاختطاف، شو صار بالضبط في هذه اللحظة؟ وقفت سيارة، يعني سمعتها بس لكن لم أراها. رجل أحد أو اثنان، يعني من الصعب أن أعرف بالضبط، يعني سحبوني إلى داخل السيارة وأنا كنت أصرخ، وهم كانوا يضربوني حتى يسقطوني حتى أترك محاولة المقاومة لهم ولعملية الخطف. كان عنف قاسي جدا. ضربوك يعني؟ إيه بشدة، يعني على جسدي كله، يعني كمحاولة لإسقاطي. حصل أيضاً يعني اعتداء جنسي. وبعد ذلك يعني بجراج بمكان ما، بعد تقريباً 20 دقيقة هم بدلوا السيارة ونقلوني سيارة أخرى، وسيارة أخرى بعد تقريباً 10 دقائق وصلت لمكان احتجازي، يعني تقريباً 30 دقيقة يعني بالسيارة من بغداد. وبقيت يعني في هذا السجن 4 أشهر ونصف. اسمي إليزابيث سوركوف، أنا طالبة دكتوراه في جامعة برينستون، اختصاصي العلوم السياسية. علاوة على ذلك باحثة في مركز دراسات إسرائيلي فلسطيني المنتدى للتفكير الإقليمي، ومركز دراسات في واشنطن اسمه نيو لاينز، واختصاصي هو بالمشرق والعراق. اهتمامك بالعراق وخاصة الحركات المعارضة هو اللي جابك للعراق قبل اختطافك. ممكن توصفي لنا شوية موضوع البحث واتصالاتك مع العرب في المنطقة؟ رسالة الدكتوراه تركز على التيار الصدري في العراق وحزب القوات اللبنانية في لبنان. أتيت للعراق لأجل إجراء البحث. الهدف هو محاولة لفهم كيف ضمن منظومة سياسية زبائنية اللي بيها الناس تصوت على أساس التوظيف، على أساس يعني شراء الأصوات، هناك أحزاب مثل التيار الصدري بالعراق التي تقريباً لا توفر أي شيء للمصوت. رغم ذلك يعني تقريباً لا تحصل انشقاقات ضمن القاعدة الشعبية لهذا الحزب أو لهذه الحركة. وذات السؤال يعني بشان لبنان، يعني بحال الصدريين، الأحزاب الشيعية الأخرى التابعة لإيران بدرجات متفاوتة توزع الوظائف، توزع المال لأجل شراء الأصوات. رغم ذلك هناك قاعدة شعبية واضحة لهذا التيار التي لا تنشق، وهذا كأنه يتناقض المنطق الزبائني. يعني هذا المنطق على أساسه تمشي يعني المنظومة السياسية بالعراق وفي لبنان. وصفي لنا شو صار بالعراق قبل اختطافك. انت اجيتي للعراق امتى وشو صار؟ أجيت للعراق في شهر 12 2022. أجريت البحث، يعني كنت سافرت لعدة مدن بها حاضنة شعبية للتيار الصدري، والضواحي يعني الشرقية لبغداد، يعني منطقة مدينة الصدر وحولها. أثناء يعني هذه الزيارة صارت 3 انزلاقات يعني بالظهري. بسبب ذلك أجريت عملية في بغداد، لأنه لم أكن أستطيع أن أسافر يعني بعد الانزلاق الثالث. لم أستطيع يعني حتى أقف على رجلي اليسرى. أجريت عملية في ظهري، و8 أيام بعد ذلك تم خطفي حينما كنت أرجع من مكة في منطقة كراد الداخل إلى شقتي اللي هي قريبة جدا يعني من هذا المقهى. وإمتى عرفتي مين خطفك؟ فور الاختطاف كان واضح إنه هذه ميليشيا، يعني إذا كانت الدولة العراقية كما الخاطفين كانوا يزعمون. هم كانوا يحاولون أن يهدوني، يقولوا لي إنه هم من الأمن الوطني كان يقررون، بس كنت أعرف إنه هذه كذبة. إذا كان الأمن الوطني كان يعتقلوني. فكان واضح إنه هذه ميليشيا. فأني طول فترة الاحتجاز يعني ما كنت متأكدة من هم الخاطفين. بعد السجن الأول نقلوني للسجن الثاني. بالسجن الثاني بعد فترة عطوني تلفزيون، فكنت أشاهد يعني تقارير إخبارية بشاني، وكان يقال إنه كتاب حزب الله هم المسؤولين. وبالفعل يعني بعد ما خرجت يعني من الأسر الحمد لله، فبالفعل يعني من
يعني أولاً بالاستجواب معي مع جهات يعني استخباراتية إسرائيلية وأمريكية يعني ال FBI. واضح إنه هناك معلومات أكيدة إنه الكتائب هم وراء هذا الشيء. وفوق ذلك الأغبياء يعني شهر بعد ما أفرجوا عني ابن أبو حسين الحمداوي هو يعني قائد الفصيل، ابنه هو المتحدث العسكري أبو علي العسكري، هذا اسمه الوهمي، اسمه الحقيقي زيد. فهو طلع بيان، وبهذا البيان هو كتب الاسم اللي يعني أنا اخترعت لأحد من الضباط يعني بالموساد اللي كانوا يشتغلون معي، وهذا الاسم إيثن نوئمة يعني إينويم، هذا تعذيب باللغة العبرية. أنا اخترعت يعني عدة أسامي كلها لقيادات، كلها تدل على تعذيب، لأنه هم كانوا يعذبوني وبعد ذلك يسجلون يعني الاعترافات. يعني كتائب حزب الله اللي بس للمشاهدين هي ميليشيا عراقية شيعية موالية لإيران. بالضبط يعني قيادتها بالفعل إيرانية، من مؤسسيها إيرانيين. فهم كانوا يسجلون هذه الاعترافات، وأنا كنت أظن أنه هي ستبث، ولذلك اخترعت أسماء تدل على تعذيب حتى المشاهدين يفهمون أنه أخضع يعني لتعذيب شديد، ويعني على إسرائيل وروسيا تحرك يعني لأجل تحريري. لدى إسرائيل كانت معلومات استخباراتية تدل على أنه كان يعذبوني وبالشدة يعني، فهم كانوا يعرفون كل شيء. رغم ذلك يعني أنا خرجت يعني بفضل تدخل يعني الإدارة الأمريكية، ليس بالتدخل الإسرائيلي. بعد النقل يعني للسجن الثاني، ضابط إيراني سجل معي فيديو، وتم بث هذا الفيديو في شهر 11 2023. وأثناء هذا الفيديو أنا ذكرت أنه كنت أسكن بحارة جان خشمال. هذه حارة يعني حقيقية يعني موجودة بتل أبيب، بس أنا لم أسكن بها، هي راقية جدا، وأنا كنت أشتغل بمنظمات حقوقية يعني. بس معنى اسم هذه الحارة هو حديقة الكهرباء، وهذا كانت إشارة لتعذيبي بكهرباء. وبالفعل يعني أختي وناس آخرين يعني فهموا ما هي هذه الإشارة، لأنهم يدرون أنه أبداً ما سكنت يعني بهذه بس هذا بس بعد سنة من اختطافك تقريباً أو لا أكثر. هذا كان بشهر 11 يعني 2023 يعني 8 أشهر بعد خطفي. الخاطفين عرفوا إنك إسرائيلية بالأول، ولا الاختطاف كان على أساس مال ويريدون فقط مصاري؟ ما كان يعرفوا أنا إسرائيلية، كان لديهم شكوك، لأنه أنا قلت لي عدد قليل من الناس اللي كما اتضح هم ناس يعني مخبرين يعني لهذه الميليشيات، إنه أمي يهودية يعني، فكان عندهم شكوك بشان ذلك. لكن بالبداية ما كان عندهم علم يعني من ناحيتهم كل إنسان أجنبي بالعراق، لو كان مدرس أو كان مهندس أو كان أي شيء، هو بالضرورة يعني جاسوس. أنا يعني بيئتي الاجتماعية كانوا كثير من النشطاء يعني ثورة 2019 ثورة تشرين العراقية، والميليشيات تعتبر هذه موجة الاحتجاج كمؤامرة خارجية، ولذلك النشطاء هم عملاء للغرب، ولذلك يجب مراقبتهم. فأنا تم استدراجي وخطفي بسبب هذه الشبكات التي وضعت يعني لأجل مراقبة النشطاء، ليس لأجل يعني خطفي أو مراقبتي أنا. وصفي لي اليوم يوم بالمرحلة الأولى من الاختطاف، شو كان التعذيب، شو صار معك؟ فبعد شهر بعد ما فتحوا تليفوني وفتشوا بي ووجدوا كثير من الأدلة على كوني إسرائيلية، لأنه ما كان عندي جهاز ثاني، فكل شيء كان موجود بي. فبدأ التعذيب كان يعني شديد جدا طبعا، وبسببه أنا حالياً لا أستطيع الجلوس يعني بشكل عادي مثل باقي الناس تعمل معهم مقابلات، لأنه
أثناء شيء يسمى بالعراق تعليق من وراء، وبسوريا يسمى تشبيح من وراء. هذا نوع من التعليق، إيديك مقبلة وراء إيديك، والتعليق هو من الأسفاد يعني. فهم سببوا لي انزلاقين يعني بظهري بمكان اللي تم إجراء به العملية يعني. فاثنين من 3 الفقرات التي انزلقت قبل الخطف وتم تسليحها يعني بالعملية انزلقت من جديد. فلذلك للآن لا أستطيع الجلوس يعني بشكل صحيح يعني. والتحقيقات والتعذيب لأي هدف يعني؟ شو كانوا يسألوك؟ شو كانوا يريدون منك؟ لا، هم كانوا متأكدين أنه أنا يعني جاسوسة إسرائيلية. وأنا قلت لهم يعني عملوا بحث يعني على جوجل يعني بشاني. يعني راح تشوفون يعني أنه هناك كل المقالات اللي أنا كتبتها يعني بشان إسرائيل تنقد سياسات الحكومة الإسرائيلية. يعني أنت معارضة بارزة وواضحة للحكومة. بالضبط، وإنه أنا مع حقوق الفلسطينيين واشتغلت بمنظمات يعني لأجل حقوق الفلسطينيين وأقليات أخرى يعني تحت سيطرة إسرائيل. بس هم أصلاً يعني ما يعرفون أي لغات يعني غير العربية، ورفضوا أن يعملوا أي بحث يعني بشاني. ولذلك يعني ظلوا متأكدين أنه أنا يعني جاسوسة، ولذلك هم كانوا يريدون أن يستخرجوا مني اعترافات يعني بشان المؤامرات التي كنت أديرها إنه يعني بالعراق. وهل معلومات وهل اعترافات كانوا ينقلوها لأي جهة أو لإلهم أو ينقلوها لإيران يعني؟ فهم هذه الفيديوهات هم سجلوا فوق 20 فيديو بالسجن الأول. أدري إنه القائد بالمعسكر بالسجن الثاني التي تم نقلي إليه بعد 4 أشهر ونص، فهو شاهد هذه الفيديوهات. فأظن يعني الهدف كان شيء داخلي لأجل يعني القيادة حتى تشاهد يعني إنجازاتهم. بس بلحظة معينة إجا ضابط إيراني هذا بالسجن الثاني. نعم. وشو سألك مثلا؟ هو طلب أن سجل الفيديو الذي تم بثه، وهدف هذا الفيديو كان يعني لأغراض يعني دعائية يعني. هذا كان بعد مذابح يعني 7 أكتوبر وبعد يعني القصف الجنوني الإسرائيلي على القطاع. وهدف الفيديو كان أنه أنا يعني أدعي الناس أظن أن تتظاهر هيك يعني. هو قال لي الأشياء المطلوبة أن أقولها، لكن غير ذلك أنه هي إعادة الاعترافات التي أعطيتها يعني بالسجن السابق. وبالسجن الثاني لم يتم تعذيبي أبداً يعني، غير أنه كنت بالمنفردة يعني، وما أعطوني يعني علاج طبي الذي كنت أحتاجه يعني. كان يعطوني أدوية وهيك يعني مسكنات، بس أنا أحتاج أكثر من ذلك طبعاً. لكن يعني ما حدا يعني قال لي إنه ما رح نعذبش يعني بهذا السجن يعني. فأنا كنت متخوفة يعني. فهذا الضابط الإيراني يقول لي هيك، أنا أقول لا أريد يعني، أقول لازم. فيعني فكررت يعني المطلوب يعني. وتم تسجيل هذا الفيديو. بعدين هو رجع بعد أسبوع قال لي إنه هو أمرني أن أتكلم يعني باللغة العبرية. فأنا كنت أظن أنه هو يعرف يعني اللغة العبرية، لهيك يعني هو كان المسؤول على هذا الموضوع. بس لا، اتضح أنه هو لا يعرف اللغة العبرية. وفوق ذلك الناس الذين يعني شاهدوا الفيديو لا أدري يعني بين الحرس الثوري أو فهم نفسهم لا يعرفون اللغة العبرية يعني بشكل جيد، لأنهم قالوا له إنه 60% من ما أمرتها أن تقول هي لم تقوله، يعني يجب إعادة التسجيل. وفوق ذلك إنه هي تكلمت بعبرية عامية وليس بعبرية فصحى، وهذا الشيء ليس موجودا يعني باللغة العبرية أصلا يعني. اللغة العبرية هي لغة واحدة يعني. يعني أنت حسيتي إنه هناك معاملة مختلفة لأنك مرة؟ يعني حكوا لك إنه التعذيب أقل أو هناك معاملة مختلفة لأنك مرة؟
لا لا ما حسيتي إنه بيرحموكي أكثر أو؟ لا، يعني أكيد أدري ذلك، يعني من أصدقاء يعني عراقيين وناس الذين تواصلوا معي يعني بعد تحريري، أنهم عانوا يعني بقبضة الميليشيات تعذيب أسوأ بكثير. وكنت أدري ذلك يعني أثناء يعني فترة التعذيب، إنه أغلب ضحايا يعني أغلب المختطفين بإيد يعني تلك الميليشيات يعني يستشهدون يعني تحت التعذيب أو يقتلوهم يعني. فأنا أدري إنه المعاملة مع الضحايا العراقيين لهذه الميليشيات، وهم 99% من الضحايا يعني، هي أسوأ بكثير، لأنه بحالي هم كانوا يظنون أنه يعني أنا فعلا يعني جاسوسة، ولذلك يعني إسرائيل والأمريكان، لأنه أنا تعرفت أنه أنا يعني جاسوسة مزدوجة يعني للسيايا موساد بذات الوقت، يعني أنا أول يعني هيك جاسوسة تشتغل لي وكالتين، كأنه راتب بوكالة إحدى يعني ليس كافيا، ولذلك يعني علينا نشتغل بذات الوقت. فعندك ثمن باهظ يعني. ايه بالضبط. فاكيد فاذا انت تعتقد انه هذا بايدك شيء ثمين، فاكيد يعني لن تقتل يعني هذا الشيء ثمين يعني. أكيد يعني بحالي المعاملة رغم أنه كانت سيئة جدا، وللآن يعني صحتي يعني متأثر بهذا الشيء، يعني المفاصل وبكثير من الأمور لدي مشاكل يعني صحية، رغم ذلك أدري أنه المعاملة مع العراقيين هي أسوأ بكثير يعني من المعاملة معي. في فترة التعذيب هذه شو خلاكي متفائلة أو قوية لدرجة أنه ما يئستي يعني من السجن؟ أو شو كنت تخافي إنه يصير في التحقيق؟ مثلا تقولين شيء أو؟ رغم إنه هم ناس أغبياء جدا يعني جهلاء يعني بشان كثير أمور متعلقة حتى بعملهم، يعني هم مثلا كانوا يجلبون الهواتف الذكية داخل الغرفة اللي كانوا يعذبوني بها. أنا كنت أصرخ وهواتفهم هناك، يعني منذ 2011 هناك معلومات بالإعلام بعد فضيحة يعني بيغاسوس إنه لدى إسرائيل يعني بهذا الحال يعني شركة خاصة، بس هذه شركة خاصة هي أسسوها ناس من داخل يعني الاستخبارات العسكرية الإسرائيلية. لدى إسرائيل القدرة لاختراق أي هاتف ذكي وتحويله إلى جهاز تنصت، ممكن يعني يسمع أي شيء عبر الميكروفون، يعني تفعيله من عن بعد يعني. رغم ذلك كانوا يدخلون مع هواتفهم، كان يعني يعطوني معلومات عن أنفسهم، يعني طبعا أنا نقلتها يعني بوقت يعني بعد تحريري بوقت الاستجوابات. فرغم ذلك إنهم يعني جهلاء جدا وعندهم نظريات مؤامرة غريبة يعني بشأن الدنيا. احكي لي مثلا عن نظريات مؤامرة لديهم. فمثلا هم يؤمنون إنه هذا قال لي القائد هذه المجموعة اللي هو شخص يعني وسخ جدا يعني وعنده هوس يعني بشؤون يعني أمور الجنسية، فهو هم كانوا يسموه العقيد. فهو مثلا قال لي مرة إنه السعودية أسست دولة إسرائيل، لكن بذات الوقت هو كان يؤمن إنه الصهاينة والماسونية يديرون العالم. يعني إذا الصهاينة أقوياء لدرجة يعني هم يديرون العالم، ليش هم يعني بحاجة للسعوديين حتى يساعدوهم بإقامة دولة؟ يعني هذا شيء غير منطقي. نظرية مؤامرة أخرى هي إنه قال لي ماهر اللي هو كان يعني هذا أكيد مو اسمه الحقيقي، هذا كان المعذب يعني الرئيسي يعني المسؤول على ملفي، فهو قال لي مثلا إنه الولايات المتحدة تبث المثلية الجنسية في العراق عبر مقاهي اللي يجلسون بها فقط الرجال. هذه المقاهي موجودة ببغداد من القرن 17 ربما حتى 16، يعني قبل تأسيس يعني الولايات المتحدة أصلا يعني. وفوق ذلك هذا يعني تجلي لتابع المحافظ يعني لهذه المجتمعات، يعني شو علاقة يعني الأمريكان بالموضوع يعني.
يعني هيك يعني نظريات مؤامرة جدا جدا غريبة. طبعا يعني لا يعرفون شيء عن إن العمل يعني يعني الاستخبارات بدول أخرى اللي هم كأنه دورهم هو محاربة يعني هذا مكافحة يعني هذا التجسس. يعني هم يظنون مثلا كل قبل ما يعني يرسل جاسوس لدولة ما يعرفوا عليه كل الشبكة الموجودة يعني للجواسيس، حتى إذا هو ينمسك يعني هو رح يعرف كل الناس الآخرين. يعني هذا الشيء غير منطقي يعني كل أحوال. بس رغم ذلك، رغم هذا الجهل يعني الفاضح، هم بذات الوقت يعني لديهم خبرة يعني طويلة عريضة يعني بتعذيب البشر يعني. هذا واضح يعني من كلامهم، من طريقة التعذيب. وأنا كتبت يعني بهذا الشأن يعني لمجلة The Atlantic الأمريكية الشهيرة، وتم ترجمة يعني هذا المقال لجسر بريس للغة العربية. فهم يعني كان يساعدون يعني التعذيب يعني وشدته والألم اللي هو يسبب يعني تدريجيا، وخاصة كان يريدون أسماء عراقيين يتعاونون معي. إنه أنا بسبب التعذيب اعترفت إنه أنا جاسوسة، بس هم بعدين يعني يريدون أسماء يعني عراقيين. وأنا عرفت إنه إذا أنا أعطي أي اسم وأنت كنت فعلا على اتصال مع عراقيين طبعا كباحثة. طبعا. فكنت أعرف إنه إذا أعطي أي اسم أي شخص وأقول إنه هو مجند، هو يعمل معي كمخبر ما أدري شنو، راح يتم يعني راح يختطفوا يعني أيضاً ويعذبوا، وهو تحت التعذيب راح يأتي أسماء يعني ناس يعني أبرياء آخرين. فكنت متخوفة من هذا الشيء جداً جداً، وكنت أصر يعني بكل الاعترافات. يعني كنت أخترع يعني هذه الاعترافات حتى دائما أكون أنا عامل لحالي يعني حتى ما حدا آخر يعني يتأذى يعني، لأنهم ساعدوا يعني شدة التعذيب يعني وكساوته. فأنا كنت أخشى إنه يعني لن أتحمل يعني هذا التعذيب وراح يعني أعطي أسماء يعني لناس أبرياء. فهذا الشيء كان يخوفني يعني. ولذلك يعني صراحة أنا كنت يعني هم مرة ماهر هذا المعذب هددني يعني بالإعدام، يعني شال يعني مسدسه وهددني هيك، وبعدين فرجاني هيك يعني حتى أشوف إنه هناك الختم يعني الدولة العراقية عليه، إنه هذا كل شيء رسمي، إنه هم جزء من الدولة، لأنهم كانوا دائما يعني يتظاهرون إنهم مو ميليشيا، إنهم الدولة، وهم بالفعل هم بالفعل الاثنان. اشرحي يعني العلاقة بين هذه الميليشيا كتائب حزب الله والدولة وحكومة السودان أو الدولة العراقية. فأولاً يعني الكتائب هي جزء من الحشد الشعبي. الحشد الشعبي موجود منذ 2014 ورسمياً يخضع لأوامر رئيس الوزراء، فكأنه السوداني هو القائد يعني العام للقوات المسلحة العراقية، ومن بينها الحشد الشعبي ومن بينها كتائب حزب الله. بالفعل طبعا هو ليس القائد العام للقوات المسلحة، هو القائد لبعض من القوات المسلحة يعني. فهم يتأمرون يعني أوامرهم تأتي من إيران يعني، ومن قيادتهم العراقية وهي يعني لا تخضع يعني لأوامر الدولة. فهم يأمرون مثلا باغتيال عناصر من المخابرات العراقية، فيعني أكيد هذا الشيء لا يأتي يعني من رئيس الوزراء، هذا أوامر من إيران أو من القيادة العراقية لتلك الميليشيات. فوق ذلك يعني هذه الميليشيات متغلغلة جدا يعني بكل مفاصل الدولة يعني الاقتصادية والأمنية والسياسية. طبعا لديهم تمثيل يعني بالبرلمان وبمحافظات يعني المؤسسات الأمنية يعني الاستخبارات العسكرية، المخابرات، الأمن الوطني، كلها مخترقة بدرجات متفاوتة من قبل الميليشيات. فهم ناس يعملون بالفعل يعني مع الدولة، بس هم اختطفوني ليس باسم الدولة، باسم الميليشيا. وهذا الشيء ربما مفاجئ إنه نسمع إنه في ضابط إيراني داخل الدولة العراقية يحقق معك
إيه. أنت تفاجأتي لما إجا هذا الضابط إلى السجن الثاني وحقق معك؟ صراحة لا، يعني كنت أعرف إنه هذه العلاقة موجودة، وإنه الدولة العراقية ليست مسيطرة على معابر الحدودية إيرانيين، يعني من الحرس الثوري واطلاعات هدول الناس، يعني يدخلون دون أي تفتيش، دون أي مشكلة بالمعابر. المعابر تخضع لسيطرة الميليشيات، يعني كل معبر عنده ميليشيا يعني أخرى يعني مسيطرة عليه أو تقاسم وهيك يعني. هذا مصدر ربح يعني هائل لهذه الميليشيات. فلا صراحة يعني الشيء اللي تفاجأت يعني بشان هذا الضابط إنه هو بالبداية بأول مرة التقينا يعني بشهر 11 2023 كان يتكلم معي باللهجة اللبنانية، فكنت أظن هو من حزب الله لبناني يعني. بس بعد ذلك التقيت به مجددا ب 2025 بشهر ثالث، ولهجته تغيرت، وهو قال لي إنه أنا إيراني، يعني هو تفاخر بذلك إنه هو تعلم اللغة يعني من لبنانيين. يعني هناك مناطق شاسعة من أراضي العراق رسمياً خارج سيطرة الدولة، وأني يعني تم احتجازي بتلك المناطق يعني حتى في بغداد، بالقرب من بغداد. نعم إيه. وأكيد على حدود مع إيران، هذا كان مكان احتجاجي ثاني. تم إفراج عني بفضل يعني ضغوطات إدارة ترامب. أختي يعني بوقت مبكر جدا وصلت لآرون بولر، تم تعيينه للمبعوث الخاص يعني بشأن الرهائن، فهي وصلت إليه، وهو يعني تحرك يعني كثيرا لأجل الإفراج عني، وسافر إلى بغداد والتقى بالسوداني، يعني فرض نفسه على السوداني الذي لم يكن يريد أن يلتقى به. بس بالنهاية أنا خرجت يعني بفضل مارك سافايا اللي هو صديق شخصي لترامب، وسافر للعراق والتقى بالسوداني في بيته، وهو طلب منه أن ينقل رسالة لقيادة الكتائب يعني إنه إذا لم يتم الإفراج عني يعني أثناء يعني أسبوع سيتم قتل يعني قيادة الكتائب. وبالفعل يعني هو ظل يعني بالعراق ينتظرني، وأنا خرجت يعني خلال أسبوع بالضبط. وفي النهاية أطلقوا سراحك حسب يعني ما أنت فاهمة دون مقابل، يعني بالأول كانوا يطلبون مئات الملايين الدولارات. صحيح. ولكن بالآخر أطلعوك دون مقابل. صحيح. أنا طلعت دون أي مقابل، يعني الأمريكان لم يعطوهم شيئا، وإسرائيل لم تعطيهم شيئا. والمثير يعني بالفعل أنهم كان فترة طويلة جدا يطالبون يعني فدية هائلة. يعني بالبداية كان 600 مليون دولار، 500 مليون دولار، بعدين 330 مليون دولار. طول هذه الفترة يعني هناك أسرى يعني فلسطينيين بالسجون الإسرائيلية، ما حدا يهتم بهم. هم يعني عن جد يعني ناس يعني يحبون يعني ملذات يعني الدنيا بشكل لا يوصف، فهم يريدون المال، يريدون الملايين. يعني كل هذه المقاومة والتضامن مع الفلسطينيين هذا كما يقال يعني بالعراقي كلوات، يعني كذب. أنت كنت في السجن على الحدود الإيرانية عندما بدأت الحرب بين إسرائيل وإيران في شهر 6 يونيو 2025 صح؟ صحيح. كيف عشتي أو فهمتي أنك بالقرب من الحدود الإيرانية؟ لأنه أولاً يعني كانت الأرض يعني الأرضية يعني بالبناية أنا كنت محتجزة بيها تهز يعني من شدة القصف. من شدة القصف عبر الحدود. فوق ذلك دائما كانت مسيرات أظن إيرانية فوق راسنا هيك يعني تقريبا 24 ساعة دائما تطلع هذه يعني إيران أطلقت تقريبا 1000 مسيرة يعني باتجاه إسرائيل واثنان من هذا 1000 يعني فعلا أصابت أي شيء، يعني لم تسبب أي أذى يعني بالنفس، بس حرقت بيتين يعني بمنطقة بيت شئان. تحريرك تم بعد 2.5 سنين من الاحتجاز؟ نعم، بعد 903 أيام. 903 أيام، منها تعذيب كان قديش تقريباً؟ يعني بالشهر الأول يعني
كان تجويع وكنت بالمنفردة. بعد ذلك 3 أشهر ونص من التعذيب يعني الجسدي الشديد، وبعد ذلك يعني بالسجن الثاني ظليت 25 شهرا. ما كان أي تعذيب غير أنه كنت بمنفردة دون شباك، يعني ظروف قاسية جدا طبعا. يعني هذا أكيد قاسي، بس يعني صعب، بس مقارنة يعني بالسجن الأول يعني أنا عن جد يعني كنت محظوظة يعني، وعن جد يعني لأنه دائما هم كانوا يساعدون يعني قساوة يعني التعذيب. كنت أخشى إنه راح آتي يعني أسماء لناس أبرياء، و يعني حسيت إنه يعني ما أقدر أتحمل أكثر يعني. وفجأة يعني تم نقلي لهذا السجن الثاني، وبالمعاملة كانت جيدة يعني. كان قاعد اللي يتولى أمري بهذا المعسكر، لا أدري اسمه، وكان يسموه السيد يعني. كان يعني شخص ذكي ورحيم، كان يحاول أن يخفف علي يعني معاناتي. فهذا كان يعني عن جد أحس إنه كأنه تدخل إلهي، إنه تم نقلي يعني بهذه اللحظة، لأنه هم عن جد يعني وصلوني لحالة يعني نفسية وجسدية يعني جدا جدا مزرية. أنت رجعتي على إسرائيل، اليوم أنت تتلقين العلاج هنا في إسرائيل. كيف نظرتك اليوم للعمل العلمي اللي قمت به وللعالم العربي وللتجربة بعد التجربة اللي عشتيها؟ يعني حالياً يعني عامل على استكمال يعني رسالة الدكتوراه. يعني هذا شيء يعني مهم جداً بالنسبة لي. يعني ضحيت كثيراً يعني لأجل هذه يعني رسالة الدكتوراه، ولذلك المهم من ناحية يعني أكملها. أكيد تعلمت الكثير يعني بخصوص يعني هذه الميليشيات. يعني لم أكن أبحثها يعني بشكل معمق سابقاً أبداً، وابتعدت يعني عمداً عن أي شخص ميليشياوي يعني لما كنت حرة. يعني كان من المفيد مثلاً لأجل بحثي مشان التيار الصدري أن أتكلم من ناس انشقوا عن التيار. ليش انشقيت يعني؟ بس هم ناس ميليشياويين، فما كنت أقترب منهم. يعني هذه الفرصة سنحت لك. بالضبط. فتعلمت الكثير يعني الحمد لله. بس طبعا ناس يعني خاصة في إسرائيل، لكن حتى يعني بين أصدقائي العرب وناس يعرفوني عرب كانوا يظنون مثلا إنه هذا قد يغير يعني وجهة نظري بشان العراق أو بشان يعني العراقيين أو الشيعة، لأنه الميليشيا يعني تدعو يعني التشيع. هذا لم يحصل. يعني بالنهاية كل باحث جدي وإنسان عاقل يدري إنه عليه لا يعمم من تجربة معينة على الناس كلهم يعني. وأنا عشت يعني بالعراق بإرادتي الكاملة تقريبا سنة يعني بزيارات مختلفة بمناطق مختلفة، والتقيت بكثير من العراقيين من جميع الطوائف والإثنيات. يعني العراقيين يعني معروفون جدا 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 يعني بكرمهم. يعني هناك نوع كامل من الفيديوهات على يوتيوب وعلى يعني انستغرام وإلخ لأجانب يأتون يعني للعراق، وشلون ما حدا يعطيني فرصة حتى أدفع. يعني الناس يتعرقون يعني معي لأنه يرفضون أن أدفع يعني عن يعني ذهولهم يعني من كرم العراقيين. فهذا يعني أنا التقيت بالناس وبعدهم فعلا بخلاء يعني، بس ومنهم ناس يعني وسخين جدا يعني من ناحية يعني أدب سيز كما يقال، يعني ناس دون أي إخلاق يعني. بس بالنهاية يعني هذه مجموعة من الناس. أدري أنه هناك آلاف من العناصر يعني في هذه الميليشيات، بس لا أعمم من يعني هذه المجموعة على جميع العراقيين أو جميع الشيعة. وحتى يعني بين
هذه المجموعة يعني بين قطاع من الناس اللي تعاطيت معهم كانوا وحوش يعني وناس وسخين يعني ويعني يتظاهرون بالتدين بالفعل يعني ناس عن جد يعني بشعين يعني من الناحية الإخلاقية. بس وجدت بينهم يعني أيضا ناس فعلا أذكياء وناس فعلا يعني أكيد هم ضمن يعني منظومة إجرامية بس هم ناس جيدين يعني على الأقل كانوا جيدين معي. فقط يعني الشيء الذي تغير هو يعني كنت أسمع طبعا وكنت أقرأ بشان يعني الميليشيات وجرائمها يعني بحق يعني الشعب العراقي. بس يعني هذه يعني بسبب هذه التجربة يعني فهمت يعني بالفعل ما هي يعني هذه الجرائم. لذلك أشعر يعني بألم العراقيين لماذا هم يشعرون أن هناك ضرورة ملحة يعني بحل هذه المشكلة بحل هذه الميليشيات وهي عن جد يعني تمص يعني دم هذا الشعب.